كيف؟ حيت يا عمي محمد. ديرها المخروطات، ديرها الاعصار. رانا عند عمي محمد، حنضربوا الفطاير التونسيه. قريب ما لحقناش. حبات الاخرين تاعي تاع ايفان منذر كلاك بوبي. منذر ما بقالكش يا منذر، خلصوا. يبقى. رانا في واحد من اقدم المحلات اللي يبيعوا الفطاير التونسية لهنا في rue Nationale في قلب عين مليله. هاي ليكم حانوت قديم بزاف وتقليدي. ايفارا لداخل. السلام عليكم. واش عفور؟ ما بكرناش، خلص لا تاي. نشربوها مع ناكلوها مع الحليب وخلاص. او شيفار. خلصت الحليب، جبت الحليب وجيت. من القهوه. طاير مش normal. بسم الله. واش يا منذر؟ منذر ما يهضرش معاك درك، صاحي ساكت. شوف فيها تقروش شوف. الله يبارك بصحتكم، بصحتكم. عمي محمد قداه ثلاثة فطاير. طيب 9000. 9000 برك. سلك ما ايفار سلك. لك انت، انا سلكت الحليب. سلكت الحليب حقه. هاك عمي محمد، ها هاي 9000 ثلاثة الرخاي دهش.